التغذية عند كبار السن. تختلف الاحتياجات الغذائية لكبار السن عن احتياجات البالغين والشباب. تختلف حسابات الوزن المثالية للأعمار. يوصى بأن يفضل كبار السن الحليب وعصائر الفاكهة الطازجة بدلاً من الشاي. يمكنهم تناول الأطعمة قليلة الدسم بدلاً من الأطعمة عالية الطاقة مثل المربى. يمكنهم تناول أطعمة مثل البروتين أو البيض. كما ينصح كبار السن بتناول الخيار والطماطم الغنية بالفيتامينات والمعادن في نطاق التغذية. أهمية التغذية في الشيخوخة. التغذية مهمة جدا لتأخير ومنع وعلاج الأمراض التي تسببها الشيخوخة. يجب أن تكون التغذية متوازنة وكافية. يساعد النظام الغذائي المتوازن والكافي على تجنب المشاكل والحفاظ على الظروف البدنية الوظيفية. في الشيخوخة، تزداد الأمراض والإصابات واحتياجات الطاقة بسبب الكسور. التغذية غير الكافية لاحتياجات الطاقة في سن الشيخوخة يمكن أن تسبب المزيد من المشاكل وتسبب نقص التغذية المزمن. لذلك، نتيجة لسوء التغذية، تحدث الأمراض المزمنة والوفيات نتيجة لهذه الأمراض. لذلك، فإن اتباع نظام غذائي متوازن ومنتظم في الشيخوخة أمر مهم للغاية. تتأثر تغذية كبار السن بالأمراض المزمنة التي تحدث للإنسان أثناء عملية الشيخوخة، وبالظروف الجسدية والاقتصادية والنفسية. لذلك، من المهم تخطيط التغذية بطريقة مناسبة في الشيخوخة. يجب تحديد كل شخص مسن وفقًا لحالته الخاصة، ويجب إعداد برنامج تغذية خصيصًا لهذا الشخص. في الوقت نفسه، يجب على كبار السن ممارسة النشاط البدني بانتظام خلال هذه الفترة. بالإضافة إلى ذلك، يجب اتخاذ الاحتياطات للحماية من المواد الضارة مثل السجائر. يجب أن تكون العادات الغذائية لدى كبار السن متوازنة وأن يتم التخطيط لها بانتظام. أكثر الأمراض التي تحدث مع تقدم العمر هي الأمراض المزمنة مثل أمراض القلب والأوعية الدموية وارتفاع ضغط الدم والسكري وأمراض الكلى. لذلك، في حالة وجود هذه الأمراض، يجب تطبيق أنظمة غذائية خاصة وفقًا لذلك. من أجل تجربة عملية الشيخوخة الصحية، من المهم للغاية اتباع نظام غذائي منتظم ومتوازن، وممارسة الأنشطة البدنية وتجنب العادات الضارة. المغذيات التي يجب تناولها في الشيخوخة. فيما يلي العناصر الغذائية التي يحتاجها الناس في حياتهم: الدهون والفيتامينات، المعادن، البروتينات، الكربوهيدرات. هذه العناصر الغذائية مهمة جدا في الشيخوخة. في النظام الغذائي لكبار السن، تؤدي هذه العناصر الغذائية إلى تجديد الخلايا، وهي العناصر الغذائية التي تشكل اللبنات الأساسية لأعضاء الجسم. كما أنه يحمي جسم الإنسان من المؤثرات الخارجية. هذه العناصر الغذائية تقوي الأنسجة العضلية وتحميها. بالإضافة إلى ذلك، البروتين مهم جدا. عندما تأخذ هذه العناصر الغذائية في الإصابات أو الكسور، يتم توفير عملية شفاء أسرع. كما أنه يقوي جهاز المناعة. وهكذا يصبح الجسم أكثر مقاومة للأمراض. تناول البروتين في الشيخوخة. تناول البروتين ضروري لتغذية كبار السن. يوفر البروتين الطاقة للجسم. ما هي متطلبات البروتين في الشيخوخة؟ إذا كان هناك أي إصابة أو عملية جراحية أو عدوى أو مرض مزمن في الشيخوخة، تزداد الحاجة إلى البروتين. مع انخفاض وظائف الجهاز المناعي مع تقدم العمر، هناك حاجة إلى مزيد من البروتين. ومع ذلك، قد تكون هناك بعض الأمراض التي تتطلب تقييد تناول البروتين. على سبيل المثال، مرض الكلى المزمن. في مثل هذه الحالات، يحدد الطبيب المختص كمية البروتين التي يجب تناولها. في سن الشيخوخة، يكفي 70 جراما من البروتين. تناول الكربوهيدرات في الشيخوخة. الكربوهيدرات مهمة جدا في الشيخوخة. التغذية عند كبار السن. الكربوهيدرات التي يجب أن تؤخذ في نطاق مهمة لأداء وظائف الدماغ.
كما يمنع الإمساك ويعمل على عمل الأمعاء الغليظة. كمية الكربوهيدرات التي تلبي احتياجات الجسم من الطاقة مهمة. يجب الحرص على تلبية 6% من مدخول الطاقة اليومي من الكربوهيدرات في سن الشيخوخة. بمعنى آخر، يعتبر تناول الكربوهيدرات الكافي أمرًا مهمًا لأن البروتين سيستخدم أيضًا كمصدر للطاقة. الإفراط في تناول الكربوهيدرات يؤدي إلى السمنة. الأطعمة التي تحتوي على أعلى كمية من الكربوهيدرات، البقوليات والحبوب والخضروات فواكه. ومع ذلك، وخاصة في سن الشيخوخة، لا ينبغي الإفراط في تناول الأطعمة النشوية والسكرية. في الشيخوخة، وخاصة الحبوب. تناول الدهون في الشيخوخة. كمية الدهون التي يحتاجها الجسم مهمة للغاية. تخلق الدهون مصدرًا للطاقة في الجسم. تحتوي الدهون على فيتامينات ألف، جيم، كاف، دال، كل فيتامين له فوائد للجسم. يجب أخذ الكمية اللازمة من الدهون حتى تعمل بعض الهرمونات في الجسم وتؤدي وظائفها بانتظام. تقوي الزيوت جهاز المناعة وتحميه من الاكتئاب. ما هي متطلبات الدهون في الشيخوخة؟ إذا كان كبار السن لا يعانون من أي مرض، فإن كمية الدهون التي يجب تناولها يوميًا هي حوالي 35 إلى 40 جرامًا. يوصى بأن يتم الحصول على نصف الزيوت الواجب تناولها من زيت الزيتون والنصف الآخر من الزيوت النباتية. ومع ذلك، لا ينبغي استهلاك الكثير من الزيت، لأن الإفراط في تناول الدهون يؤدي إلى الإصابة بالسرطان والسمنة وأمراض القلب والأوعية الدموية. من المهم تحقيق استهلاك متوازن للزيت. بالإضافة إلى ذلك، يوصى بعدم إضافة الزيت إلى أطباق اللحوم المحضرة باللحوم. يجب عدم تناول وجبات مثل الديك الرومي والدجاج مع الزيت، من أجل تجنب الأمراض مثل أمراض القلب والأوعية الدموية، وارتفاع الكوليسترول وضغط الدم، والتي هي شائعة بشكل خاص عند كبار السن. يجب عدم تناول الدهون الصلبة مثل الزبدة أو المارجرين أو شحم الخنزير، لأن زيوت المارجرين ضارة بالصحة. يوصى بتناول الزيوت النباتية وزيت الزيتون بشكل خاص في وجبات الطعام. يجب إضافة استهلاك الأسماك إلى العادات الغذائية لكبار السن، كما أن دهون أوميغا 3 الموجودة في المأكولات البحرية والأسماك تحمي كبار السن من أمراض القلب والأوعية الدموية في الشيخوخة. بالإضافة إلى ذلك، يمنع زيت أوميغا 3 التهاب المفاصل. يمنع زيت أوميغا 3 السمنة عن طريق منع تراكم الدهون. الفيتامينات والمعادن في الشيخوخة. يجب تناول الفيتامينات والمعادن الكافية في العادات الغذائية لكبار السن. للفيتامينات والمعادن تأثيرات كثيرة في الشيخوخة. تناول الفيتامينات والمعادن عند كبار السن يقوي العضلات، ويحمي من أمراض القلب والأوعية الدموية. كما أنه يمنع الأمراض مثل ارتفاع ضغط الدم عن طريق الحماية من مرض السكري. إن تناول الفيتامينات والمعادن بكميات كافية يحمي صحة العين والجلد. يصنع الدم في الجسم. ومع ذلك، فإنه يمنع أمراض مثل الخرف والنسيان والاكتئاب. يقوي وظائف المخ. يقوي جهاز المناعة ويخلق مقاومة ضد الأمراض. لذلك، من المهم جدا تلبية الحاجة إلى الفيتامينات والمعادن في سن الشيخوخة. مع انخفاض الطاقة في الشيخوخة، تزداد الحاجة إلى المزيد من الفيتامينات والمعادن. توصيات من أجل تغذية صحية ومتوازنة لكبار السن. من المهم تقليل استهلاك السكر لدى كبار السن. يجب أن يفضلوا الحبوب المكررة والبقوليات المجففة. ومع ذلك، يمكنهم تناول الأطعمة التي تحتوي على نسبة عالية من الألياف. الحصول على كمية كافية من الماء مهم جدا. يجب شرب الماء على فترات منتظمة دون انتظار العطش. إن تناول كمية كافية من السوائل والماء مهم جدا لوظائف الكلى وحصى الكلى. أفضل مصادر الكالسيوم هي الحليب ومنتجات الألبان مثل الجبن والجبن والزبادي.
فيما يلي التوصيات الخاصة باتباع نظام غذائي صحي ومتوازن في نطاق التغذية عند كبار السن. يجب زيادة عدد الوجبات. يجب توفير مجموعة متنوعة من الأطعمة. يجب استهلاك كميات كافية من البروتين والكربوهيدرات. يجب تقليل استهلاك الدهون المشبعة. يجب زيادة استهلاك الفاكهة والخضروات. يجب تقليل استهلاك السكر. يجب زيادة استهلاك غذاء اللبو. يجب استهلاك كميات كافية من الأطعمة السائلة والماء. يجب تناول الأطعمة التي تحتوي على نسبة عالية من الكالسيوم. يجب تجنب الكحول والتدخين. يجب تقليل استهلاك الصوديوم واستهلاك الملح. يجب الحرص على الحفاظ على قوة العضلات ووزن الجسم المثالي في الجسم. ومع ذلك، ينبغي توفير التنوع الغذائي في الشيخوخة. تصنف أنواع الأطعمة عند كبار السن على النحو التالي: اللحوم والبقوليات والبيض والبذور الزيتية والأطعمة المماثلة، الحليب ومشتقاته، الخضار والفواكه الطازجة، مجموعة الحبوب مثل الأرز والبرغل. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.